هتكلم بنعمة ربنا معاكم النهاردة عن آية جت في سفر يشوع ابن سراخ. والآية دي حاسس إنها مهمة قوي للشباب ياخدها كده ويحطها حلقة في ودنه، علشان في كل سنين العمر الجاية يحاول إنه يعيش بيها مهما كانت المتغيرات أو مهما كانت التحديات اللي هتقابلنا في حياتنا. الآية دي بتقول إيه؟ كن ثابتا في فهمك، خلي بالك من الجزء الجاي، ليكن كلامك واحدا. كن ثابتا في فهمك، كن ثابتا في فهمك، ده تعبير معناه خلي عندك مبدأ لو سمحت. كن ثابتا في فهمك يعني اللي انت فهمته واستوعبته في الحياة وشكل مبادئك خليك ثابت عليه. والجزء الثاني اللي هنحفظه مع بعض بيقول ايه؟ ليكن كلامك واحدا. ليكن كلامك واحد. هنتكلم في كذا نقطة، يمكن 4 نقط أو 5 نقط على حسب ما وقتنا يكفينا النهاردة. يعني إيه ليكن كلامك واحدا؟ المعنى الأولاني في ليكن كلامك واحدا يعني من فضلك، من فضلك خليك إنسان صاحب مبدأ. يعني إيه خليك إنسان صاحب مبدأ؟ ربنا عاوزنا نكون منورين، ربنا عاوزنا في العالم نكون زي الملح اللي ليه حياء. ناس كتيرة قوي مبادئها تتلون بالبيئة اللي عايشة فيها. في حيوان كده من الزواحف، بمناسبة الأخت اللي بتخاف من الزواحف، في حيوانات كده من الزواحف تتلون بالبيئة اللي هي فيها. عارف يعني ايه تتلون بالبيئة اللي هي فيها؟ يعني ايه؟ يعني لو في وسط الشجر الأخضر زي السحلية والحرباية وبعض الأمور كده، بعض الزواحف كده، لو هي في وسط شجر أخضر ما تشوفهاش. عارف ليه؟ حاجة عجيبة جدا ربنا اداها. طبعا دي ميزة ربنا اداها لها عشان تقدر تعيش ومحدش يشوفها وياكلها، لأنها كائن ضعيف فتتحول للون الأخضر. لو نزلت ومشت في الرملة حاجة عجيبة قوي، أنا شفت بعينيا الحيوانات دي تتحول فعلا من اللون الأخضر للون الإيه؟ ولو مشت في وسط، هفترض يعني بيئة زرقاء تزرق، يعني أنا عايز أقول لك بتتلون. هو بيقول لك الحقيقة ابن ربنا ما ينفعش يكون كده. ابن ربنا لازم يكون ليه مبدأ، والمبدأ ده ما يتغيرش. على مستوى الإيمان القديسين بتوعنا كانوا كده. يعني تفتكروا طبعا القديس أثناسيوس الرسولي في مجمع نقيا، وبعد مجمع نقيا شاف الويل من الأريوسيين، لدرجة إن أريوس اللي كان ضد لاهوت المسيح ومجموعة كبيرة معاه وقفوا ضد أريوس ضد أثناسيوس. فواحد من تلاميذ أثناسيوس قال له يا معلم العالم كله ضدك. أريوس لعب في دماغ الناس، قلب الناس كلها عليك. يقف أثناسيوس كده من أجل الإيمان يقول وأنا ضد العالم. واحد تاني اسمه القديس البابا ديوسكوروس راح مجمع اسمه مجمع خلقدونية وضغطوا عليه، قال لهم إيماننا إيمان واحد، زي ما قال البابا كيرلس عمود الدين طبيعة واحدة للمسيح الكلمة المتجسد، هي طبيعة واحدة. ما فيش حاجة اسمها المسيح شخصين، المسيح شخص واحد من طبيعتين متحدتين. وفضل يدافع عن الإيمان. كانت النتيجة ان الامبراطورة بكل قوة وجسارة بالرغم انه سنه كبير ضربته ولكمته، حتى ان في سنتين وقعوا من سنانه وشعر وقع من دقنه لانها شدوا شعر دقنه وتهزقوا بشيخوخته. فبعت السنتين وبعت الشعر وبعتهم في صندوق خشب لأولاده في اسكندرية، وقال لهم خدوا يا أولاد اقبلوا ثمن الإيمان. واتنفى واتحكم عليه، بس مش هغير إيماني، مش هغير كنيستي، مش هروح يمين ولا شمال. كان كلام واحد ثابت على المبدأ. المبدأ بيقول ان الراجل لما يكون متجوز ودخل السجن او حتى جوز اخته اللي هو الملك هيرودس ما ينفعش يتجوز هيروديا، ما ينفعش، ما ينفعش. قال لهم كده ما ينفعش، من فضلك اسكت، من فضلك اسكت. قال لهم ما دام اتسالت هقول الحق، ما ينفعش. وانا ما بخافش من حد غير ربنا. تمن تمسكه بالمبدأ بتاعه انه ما يرجعش في كلامه دفع رقبته، لان كان هيرودس سكران. يبقى خلي بالك ان في ناس بيقول لك ليكن كلامك واحدا، بمعنى ارجوك خلي عندك مبدأ، لان الناس بقت باهته. احنا بقينا باهتين يا ولاد. زمان كانت المبادئ واضحه والشخصيه واضحه. كنت تبص على واحد تقول هذا، عارفين الايه اللي جت هذا اسرائيلي لا غش فيه، كنت تبص على الواحد كده لك هذا مسيحي لا غش فيه. كلام واحد، مبادئ واحده. لما بيتكلم على مبدأ بيبقى بيعني النهارده ايه مبادئ الناس؟
ايه مبادئ الناس؟ المبادئ كلها بقت فيج، دخلت في بعضيها، والناس كلها بتغير جلدها كل شوية زي الزواحف اللي كنت بكلمكم عنها. ما ينفعش يا ولاد، احنا ولاد ربنا كل شوية يكون عندنا مبدأ. هحكي لكم حكاية غريبة قوي ازاي الانسان يكون عنده مبدأ. هحكي لكم حكاية على اب كاهن اسمه ابونا داود مرقس. ابونا داود مرقس ده حصلت حاجة ايامه. ايه اللي حصل ايامه؟ هو كان ايام قداسة البابا يوساب الثاني. حصلت مشكلة في احد الاديرة، ان في رئيس دير طرد 4 رهبان 5 رهبان، طرد 4 5 رهبان. فلما طرد الاربع 5 رهبان دول، الرهبان راحوا يقابلوا البابا في البطرخانة القديمة. البابا ما كانش فاضي يوم 2 3، او معرفش ما كانش عاوز يقابلهم، او حد راح قال للبابا ما يقابلهمش. فالبابا يوساب الثاني ما قابلهمش، فيا عينه وفضلوا قاعدين فين؟ على قهوة ما فيش مكان يباتوا فيه. فيش مكان يباتوا فيه، رهبان ومطرودين من الدير وما فيش دير يستقبلهم، فكانوا قاعدين على قهوة في كلود بيه. شارع كلود بيه كان فيه قهوة دي قدام البطرخانة القديمة، كانوا يسموها قهوة الكهنة. ليه بيسموها قهوة الكهنة؟ لأن كل الكهنة، حكيت لكم قبل كده، اللي بيجوا من الصعيد عشان يروحوا يقابلوا البطرك، عبل ما يجي البطرك يكون موجود أو مش موجود، مش لاقيين حتة يقعدوا فيها، فيقعدوا على قهوة قدام البطرخانة كده، يجيبوا بقى كوباية شاي بلبن بقسماطة، يسقوا ياكلوا لغاية لما يجي ميعاد القطر اللي مسافرين بيه، أو ميعاد مقابلة البطرك. فاسمها كان كده، يعني يقولوا عليها كده، حاجة ما تهمناش بكتير. فالأربع رهبان دول قعدوا. طبعا بيني وبينكم يا ولاد، منظر ما كانش يسر لا ولا حبيب، يعني ما كانش يسر حد. وبعدين كل واحد ماشي يدي ابونا الراهب تعريفه في ايده، يجيب له بيها بقسماطه ولا سميطه. يعني ايه ده بقى؟ ايه المنظر ده؟ ايه المنظر ده؟ الرهبان قاعدين على الكراسي بيشحتوا، منظر صعب. فابونا داود مرقس كان بيخدم في الفجاله في الوقت ده، وعدى عليهم. ايه يا اباء الموضوع؟ قالوا كذا كذا. ابونا شاف ان ده منظر يجرح الكنيسه، وشاف ان وصيه المسيح بتقول اضافه الغرباء، ومهما كان دول غلطهم ايه، انا ماليش دعوه بغلطهم، ماليش دعوه بايه؟ بغلطهم. لكن ليا دعوه ان انا اطبق وصيه المسيح. قال لهم يا اباء قوموا معايا كلكم. ما اعرفش كانوا 4 5 6، انا مش فاكر الجزئيه دي. راح لمراته فضى اوضه من اوض، كانت الاوض زمان بقى في شقق 4 اوض في شبرا وحاجه زي كده، فهو ساكن في شبرا، راح فضى اوضه وحط المراتب على الارض ونوم الاباء كلها. اكل شرب نوم، يقوموا يصلوا تسبيحه الليل ويصلوا صلواتهم ويناموا وياكلوا، هو بياكلهم ليل ونهار. في ناس بعد عنكم ما تحبش الخير. الناس دي عملت ايه؟ زو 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 في ودن مين؟ قداسة البابا يوساب الثاني. الحق ابونا داود بيتحداك، ابونا داود بيتحداك. عارف الرهبان اللي انت ما كنتش عايز تقابلهم، قعدهم في بيته وعمل بيته مرتع بقى، واكل وشرب وصنعه وقله ايه معرفش ايه، ومرعى وقله صنعه. البابا الحقيقه كبشر اتخذ شويه، قال ابونا داود يعمل كده؟ قال له اه. قال له هاتولي ابونا داود. بطرك يجيب كاهن دي على فكره مش سهله يعني. لا مش سهله يعني، صعبه. فراح له فقال له خير يا سيدنا. قال له يا ابونا بتتحداني؟ راح ابونا عمل مطانيه، قال له حاشا، انت رئيس الكهنوت وانت الجالس على كرسي ماري مرقس، وانا كاهن قليل وحقير ودوده. مين الكاهن اللي يقدر يتحدى ابوه الروحي؟ قال له انت مش عارف كذا كذا. قال له يا سيدنا ابقى بتحداك لو كنت عزمتهم على قداس وخالفت امرك، دي تبقى غلط. ابقى بتحداك لو انا عزمت واحد فيهم يوعظ في كنيستي، لكن في حدود بيتي وشقتي انا اقيم وصية المسيح مش وصية البطرك، لان المسيح اوصاني ان اضيف الغرباء، ودول كانوا مادين ايديهم بيتسولوا. ده لو كانوا مش مسيحيين كنت دخلتهم بيتي وقوتهم. حللني يا سيدنا، وانا مقابل هذا التصرف مستعد اتحمل اي نتيجة واي حكم قداستك تحكم بيه عليا. سيدنا البابا الحقيقة عجبه ان في انسان قوي في المبدأ، عجبه ان في انسان متمسك بالوصية، مش هيوطي وينخ علشان يجامل على حساب الحق. فقال له روح يا ابونا الله يحلك. في ناس عندها مبادئ الحقيقة. في واحد اسمه ذهبي الفم اتنفى عشان مبدأ، لان الامبراطورة عملت تمثال وقالت كل اللي رايح وجاي يوطي للتمثال. هو قال لا ما ينفعش، عشان الامبراطورة ظلمت مرة واحد، وحكيتها لكم دي قريب، منحها منها تخش الكنيسة. يبقى خلي بالك، القاعدة الأولى ليكن كلامك واحدا، من فضلك خلي عندك مبدأ، لأن أصحاب المبادئ
اللي ما بقاش يخافوا الا من ربنا وبس بقوا قليلين. خلي عندك مبدأ. مش بنتحدى الرئاسات ابدا، وطاعة الاب اعترافي واسقفي وبطركي ما فيهاش اي شك، عشان ما تفهموش القصه اللي انا قلتها لكم غلط. لكن انا بتكلم لو واحد مهما كان سلطانه عليا طلب مني ان انا اكسر وصيه المسيح من جوايا، انا ما اقدرش، لان مبدئي هو طاعه المسيح اولا وبعدين اي حد تاني. فهمتوا يعني ايه ليكن كلامك واحدا؟ يعني اول حاجه، اول معنى ان لازم يكون عندي مبدأ في حياتي، مش بتلون مع كل مبدأ، لا، لازم يكون عندي مبدأ. الدرس الثاني، ليكن كلامك واحدا معناها ان خلي اعمالك بقدر الامكان تساوي اقوالك. العثرة بتيجي فين في الكنيسة؟ المشكلة بتيجي فين من الخدام؟ ان الخادم يقول كلام عالي قوي قوي من على المنبر وفي صحن الكنيسة، ويقول كلام عالي قوي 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 في فصل مدارس الأحد، وبعدين يتخطب ويتجوز لواحدة خادمة، وبعد ما خلصوا الهانيمون ورجعوا البيت بتقول له ها هنصلي نوم مع بعض؟ يقول لها نوم؟ نوم ايه؟ تقول له الحقيقة ده انا عايز اقول لك حاجة. يقول لها ايه؟ تقول له انت عارف اللي خلاني اصلي صلاة النوم ايه؟ يقول لها لا مش عارف. انا ما كنتش بصلي صلاة النوم، احنا قبل الخطوبة سمعت لك كلمة تأملات في صلاة النوم ومزامير النوم خلتني دموع تنزل من عيني، واخدت عهد ووعد على نفسي ان انا لازم اصلي النوم كل يوم. يقول لها انا عايزة ايه؟ تقول له عاوزين نصلي صلاة النوم. يرد عليها يقول لها ايه؟ خلي عليك الصلاة وخلي عليها النوم. دي مشكلة. يعني ايه مشكلة؟ مشكلة النهاردة ان ليكن كلامك واحدا طوبى يا بخته. لا، الموهبة الايقونة اللي تشوفها في القديس اللي عايشها، مش الوعظة. لا، واحد تمشي يبقى وعظة. يعني تبص على ابونا بشوي كامل تقول كده ايه؟ انجيل معاش. تبص على ابونا ميخائيل ابراهيم تقول عليه ايه؟ رجل صلاة. رجل ايه؟ صلاة. يبقى في حاجة اسمها رجل صلاة، لان هو الراجل ده طول ما هو ماشي هو بيقول الآية او بينفذ الآية اللي بتقول اما انا في صلاة. يعني ايه اما انا في صلاة؟ ابونا ميخائيل طول ما هو ماشي بيصلي. ابونا ميخائيل ابراهيم ما تسجلوش غير 3 أو 4 عظات، عظة منهم على الصليب وعظة عن الخدمة وعظتين كده. والحقيقة لما تسمعوا تقول لا بصراحة بقى احنا عندنا الايام دي جباهزة ولا جهابزة في الوعظ، يعني اكتر 100 مرة من ابونا ميخائيل. بس اللي ابونا ميخائيل ما بيتكررش ليه؟ لانه كان عايش، فكان يعمل بما يعلم وكان يعلم بما يعمل. احنا ما بقيناش كده قوي بيني وبينكم، ودي مشكلة الازمة. دايما كنت اقول كده في الستينات لما كنا بنقول ان فلان ده خادم، ده ما يتسألش عليه تاني، خادم جنيه دهب. في الايام دي حاجه اسمها الذهب الصيني، تسمع عنه؟ ذهب الصيني. ايه الذهب الصيني ده؟ ذهب مضروب، يعني هو نحاس ولا اي معدن ولا حتى المونيا مدهون بالذهب من مره ميه ذهب. فاحنا عندنا مشكله دلوقتي ان عندنا ليكن كلامك واحدا، يعني من فضلك اللي انت بتقوله حاول بكل قوتك تعيشه، لان هي دي الازمه وهي دي العثره اللي بتحصل من الناس اللي حوالينا. البابا كيرلس لما كان يقول مثلا صلي لازم تصدقه. ليه؟ لان الراجل كان بيصلي. لكن دلوقتي واحد يقول لك صلي ما بتصدقوش ليه؟ يقول لك صلي مش مقتنع قوي. يعني صدقوني لو احنا عملنا باللي بنقوله او بنص اللي بنسمعه اكيد حالنا ما كانش بقى حالنا زي دلوقتي. 3، ليكن كلامك واحدا ليها معنى ثالث. انتوا فكروني بالمعنيين الاولين لان انا بقيت انسى قوي، عارفين بقى السن والنسيان. نمرة 1 يكون عندي مبدأ. 2 اعمل باللي بتسمعه او بتقول. 3 كلمة ليكن كلامك واحدا معناها حافظ على وعودك وعهودك. يعني ايه حافظ على وعودك وعهودك؟ بالبلدي كده ما ترجعش في كلامك. يعني ايه ما ترجعش في كلامك؟ في سفر اسمه سفر رعوص، حد فاكره؟ في شخصية ترمز للمسيح. مين اللي كان يرمز للمسيح واحد اسمه ايه؟ بوعز. ايه حكاية بوعز ده؟ بوعز دوت لما شاف رعوص وان جوزها مات من غير ما تنجب، قال لها بصي طبقا للشريعة انت ليكي ولي، يعني في لازم واحد يتجوزك، بس لو ما اتجوزكيش الولي ده انا هتصرف. فراحت لحماتها
حد فاكر حماتك اسمها ايه؟ نعمة. راحت لنعمة، فشوفوا نعمة قالت لها ايه. قالت لها كلمة حلوة قوي، قالت لها ان هذا الرجل لا يهدأ حتى يتمم الامر. ده راجل ما دام قال كده يبقى هيعمل كده. وفي واحد انت كده مع بعض وانتوا قاعدين وقاعد يتكلم ويوعد تقول كلامه مسلي الحقيقه. لذيذ، هو لذيذ. ليه لذيذ؟ انت عارف تماما ان اللي بيقولوا حاجه واللي يعمل حاجه تانية خالص. لكن لما يقول لك ليكن كلامك واحدا، دي معناها الكلمه اللي تقولها لازم تتعهد انك تنفذها. وهقول لكم نصيحه. اول نصيحه في النقطه دي، اوعى تبالغ بوعد في امور مش في ايدك انك تحققها او ما تحققهاش. ليكن كلامك واحدا، هيبقى شكلك وحش قوي. طالب في ثالثه جامعه معجب بطالبه معاه في ثالثه جامعه، بتحصل كتير قوي. يقول لها هنتخرج بعد رابعه، يعني عندنا في ثالثه فاضل نص ثالثه وفاضل لنا رابعه، بعد النتيجه ما تطلع باسبوع بابا وماما عندكم في البيت. بالراحه شويه يا حبيبي، اهدى شويه كده. طب انت كلمت بابا وماما؟ لا. طب انت على اي اساس بتوعد؟ انا عارف ان هم مش اخروا لي طلب. طب فرضا يعني قالوا لك تشتغل الاول، طب فرضا قالوا لك كون نفسك الاول واحنا مش جاهزين ان نساعدك دلوقتي، لسه بنصرف على اخواتك في الدراسه، اي حاجه. فالاوقات الانسان ده حتى على مستوى العائلات، اتنين يقعدوا مع بعض في التعارف، اسره العريس واسره العروسه، خلي بالك ليكن كلامك ايه؟ واحدا. فيجي اب العروسه يقول كده بس انتوا هاتوا لنا الشقه ومش هنتاخر من الابره للصاروخ. العريس يجيب الشقه فيقولوا له عاوزين الابره والصاروخ، يقول لهم هنجيب اوضه النوم. يقولوا له دي الابره، يقول لهم لا انتوا مش واخدين بالكم، الابره السرير والصاروخ الكومودين والدولاب. ده غير الستاير. احنا ياما بقى الناس ما بقتش واضحه، وعشان كده بتحصل مشاكل. وناس تقول لك هنعمل فرح ميزانيته مش اقل من كذا، وناس تقول اصل الخطوبه كلفتنا كذا وهنكلفك، وتلاقي الناس كلها بعد كده اسف بعد اول قعده وفنجان شاي وحته جاتوه يظهر الكلام مع الجاتوه بيكتر، واخد بالك؟ وبعد ما الجاتوه يخلص بيتلحس الكلام كله. تلاقي في تاني قعده وفي تالت قعده في مشكله. المشكله دي بتحصل، خلونا واقعيين. ليه؟ لان انا في ايه عندي بتقول لي ليكن كلامك واحدا. انت على اي اساس اتكلمت الكلام الكتير ده وانت ما حسبتش اذا كنت تقدر تنفذه ولا لا؟ في انسان محدد يقول انا اقدر اجيب شبكه او هديه العروسه في مبلغ لا يزيد عن كذا، ولما هعمل فرح الفرح يكون مختصر ما يزيدش عن كذا، ومش هقدر اجيب كذا واقدر اجيب كذا. واما بالنسبه للشقه حتى البادجت بتاعه تشطيبها في حدود الكذا. انسان كلامه واحد، انسان كلام طول ما الكلام يكون محدد ما يعملش ليه ديول توقع مشاكل في بعض. لكن معظم الناس الحقيقه كلامها مش ايه؟ مش واحد، فبتوعد بكلام الحقيقه ما بيحصلش بعد كده. ومن جهه الروحيه ليكن كلامك واحدا، يعني ايه ليكن كلامك واحدا؟ يعني الكلمه اللي تقولها تطلع من بقك. فاكرين حكايه اللي حكيتها لكم دي بتاعت قداسه البابا الله يرحمه نفسه فنجان الشاي لما كان متعود يشرب شاي؟ فاكرين الحكايه دي؟ حكيتها كتير قوي، يمكن دي المره العاشره. البابا شنودة كان عنده 17 سنه وابتدى علاقته مع ربنا، اخذ قانون صوم انقطاعي، فجه يصلي باكر وهو متعود بقى من الصعيد على الشاي الحبر بتاع الصعايده ده. فلقى نفسه وهو بيصلي مش عارف يصلي. ليه؟ بيقول امتى اخلص الصلاه عشان اشرب كوبايه الشاي عشان تظبط ايه؟ الدماغ، لانه متعود عليها كل يوم الصبح. بعد ما خلص صلاه وقف قدام ربنا قال له يا رب ليكن كلامك واحدا، خلي بالك. قال له يا رب، قال له الشاي اللي حاربني وقت الصلاه ده عهد ووعد مش هشرب شاي تاني طول ايام حياتي لغايه لما اموت، وما اشربش شاي تاني. ايه ده؟ ليكن كلامك واحدا، ليكن كلامك واحدا. لكن احنا بقى نعمل ايه؟ يا ابونا عاوز تدريب في الصوم الانقطاعي. ليكن كلامك واحدا. طب انت تقدر على قد يا حبيبي؟ لا يا ابونا قول ما يهمكش. لا معلش نبتدي يعني كفايه لغايه الساعه 12. لما تخليها بحبح يا ابونا بحبح انت، لا خليها 12 يا حبيبي. طب اوكي 12. تاني يوم بقى 12 الساعه 10 ونص، 11 الا ربع، 11 الا 5. هو مال الوقت ده ما بيعديش؟ وبعدين ربنا يحسبها لنا بالوقت والساعه. ده احنا بقينا اسوأ من الكتب والفريسين. اعمل الشاي يا راجل، اعمل الشاي، اعمل الشاي. ليكن كلامك واحد. ربنا ما طلبش منك انك تقدم اكتر من اللي تقدر تقدمه، بس لو قلت هقدم خليك راجل وقدم، خليك، لان الايه بتقول لك ايه؟ ليكن كلامك ايه؟ واحدا. اللي توعد بيه من فضلك نفذه وعيش بيه. فاكرين الايه بتقول كونوا رجالا ومع الناس لو سمحتم
زي ما قلت لكم في موضوع الخطوبات والجواز، حتى مع الناس مع بعض انت واصدقائك، بلاش الكلام العايم، فليكن كلامك ايه واحدا. واحد يقول لك انا خايف اتزنق، تقول له عيب رقبتي، تعمل كده. واول ما يجي يطلب منك تعمل ايه؟ تروح عامل كده، مفيش رقبه خالص، انت علي اللياقه وتقلبها. كلام صدقوني بيتعب الناس قوي. رقبتي ومن عينيا الاتنين، واللي ينقص عندك انا هقوم بيه وقت الجد. كل الناس الكلام العايم ما ينفعش، ليكن كلامك واحدا، يعني يكن كلامك محددا لو سمحت. النقطة الرابعة، احنا قلت طب نراجع الثلاث نقط اللي فاتوا. نمرة واحد، لازم يكون عندي مبدأ. اتنين، عملي يساوي كلامي، ليكن كلامك واحدا، يعني اللي انت بتعمله لازم تعمله، واللي بتقوله هو اللي تعمله كده. نمرة ثلاثة، الوفاء بالوعد، مش كده؟ رابع نقطة أو النقطة الرابعة، ما تكونش ليك لسانين. يعني إيه ما يكونش ليك لسانين؟ ليكن كلامك واحدا، يعني ما يكونش ليك إيه؟ لسانين. ودي غلطة منتشرة ببشاعة في نطاق الصداقات بين الشباب في المجتمع المصري في الدنيا كلها، بس احنا عندنا أكتر. يعني إيه ما يكونش ليك لسانين؟ في ناس كتيرة قوي مشكلتها يا جماعة إنها معاهم عليهم. في الأولانية اللي انا قلت بيتلون زي الزواحف دي في المبادئ، لكن هنا في الكلام العادي. يعني ايه ما يكونش ليه لسانين؟ انا دايما بضرب لكم المثل ده، وخلي بالك اوقات كتيره قوي الانسان يكون وسيط بين اتنين، وبدل ما يعمر بينهم يخرب عليهم. عارفين ليه؟ لانه ليه لسانين. يعني ايه لسانين؟ يعني يقعد مع طرف ويقول له، يسمع فرض ان اتنين داخلين شركه وحصلت مشاكل في الشراكه بينهم، فيقف مع الاولاني ذو لسانين، يقول له ايه؟ يقول له لا بس بصراحه الاعمى شايف انك انت اللي شايل الشغل كله. لا بجد، لا بجد، وانا مش هسكت. واروح للتاني يقول له احنا اتفقنا من الاول كذا كذا كذا، يقول له عداك العيب، بس الطمع ليه ناس، استحمل شويه. خلي بالك ده انا اثني كده ذو ايه؟ لسانين. الدافع ايه؟ حاجتين. الدافع ان انا مش عاوز اقول الحق، لان عاوز اكسب ده وعاوز اكسب ده، فانا مش شايف ربنا في القصة، لكن شايف اللي قصادي، فعاوز اقول كلمتين هنا وعايز اقول كلمتين هنا. وفي الاخر لما هما الاتنين يجي يتعاتبوا يقول لك ده حتى ابونا قال انك طماع، يقول له نعم ابونا قال طماع، ده ابونا قال ان انا اللي معايا الحق. بقت خناقة كبيرة، وهما الاتنين يعصروا فيك لانك ذو ايه؟ لسانين. ما ينفعش الانسان المسيحي يكون ذو لسانين، لازم الانسان يكون محدد. على فكره في استثناء، في استثناء ان ممكن هنا اقول كلام طيب واقول هنا كلام طيب، لكن مش ازم هنا في ده وهناك اروح ازم في الاولاني. لكن ممكن اكون ذو لسانين بس فهموها صح، مش ذو لسانين يعني لا. يعني مثلا اقول له مهما حصل انتوا اخوات، وهو اكيد برضو باقي عليك وانت باقي عليك، بلاش وقفه الشيطان. يبقى انا كده غلطت. وبعدين رحت للتاني قلت له حتى لو انت شايف انه غلطان، ما بقولوش هو غلطان، بقول له حتى لو انت شايف انه غلطان، طب انت فين ابوتك وفين اخوتك وفين. يبقى انا هنا بقول كلام طيب، انا كده مش ذو لسانين، ده هو اللسان واحد، باللسان ده بحاول اهدي هنا وبحاول اهدي هنا. وعلشان كده احترسوا. انا بخاف قوي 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 من البنت اللي تقعد مع صاحبتها الاولانيه دمعه تنزل من عينيها تتعاطف معاها قوي فتزم في الاولانيه، وتروح تقعد مع الاولانيه دمعه تنزل من عينيها انها مجروح قوي تزم في التانية. مش هنخلص كده. احنا ملناش دعوة، احنا ناس مسيحيين خايفين من وصية ربنا، لا ننم ولا نقول كلام واحد، وعلشان ما نقولش كلام غير واحد. وعلشان كده اوعى تكون ذو لسانين. صعب قوي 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 قوي. تصور مثلا تسمعني انا هنا بقول حاجة وفي حتة تانية بقول حاجة تاني، ده يبقى فاكرين وعظة الخداع اللي احنا قلناها المرة اللي فاتت؟ هي دي نوع من انواع الخداع، ان انا اكون ذو لسانين. يعني في الاجتماع مثلا كده ادعي قدامكم ان انا بغير على الايمان الارثوذكسي وبتكلم على الكنيسة الارثوذكسية، وبعدين تيجي تقول لي ما تديني قانون روحي يا حبيبي. اقول لك قانون روحي ايه بقى؟ سيبك بقى من الكلام ده وتصلي يا عم كده من قلبك وربنا يقبل كل الناس، لا اجبيه ولا دياولو. ايه ده ينفع كده؟ دي مشكلة مين؟ الكتبة والفريسين، ان هم كانوا ذوي لسانين. لما يقابلوا المسيح يقولوا له ايه؟ ايها المعلم الصالح. طب بينهم وبين بعض لما بيتقابلوا بالليل يقولوا ايه؟ ازاي نصطاده بكلمة ونوقعه في شر اعماله، نعمل له فخ مع قيصر.
نعمل له فخ مع اليهود، نعمل له هنوقعه. ده اسمه ذو لسانين. يبقى تاني صورة في ذو لسانين مش انك انت بتنقل في مشكلة كلمتين، هنا كلمة وهنا كلمة، لا، انك انت تكون مرائي. يعني قدام الناس بتقول كلام، وفي السر ومع ناس تانية قليلة بتقول كلام غيره. اوعى تكون ذو لسانين، اوعى اوعى، ما ينفعش، ما ينفعش. انت انسان مرتبط بدم المسيح وبتاخده، فاللي ماشي فيك ده مش قليل، اللي ماشي بيك بكيانك ده مش قليل. اوعى تكون ذو لسانين. ده انا عايز اقول لكم على مستوى الاباء، في اباء بتغلط الغلطه دي مع اولادهم، يبقوا ذو لسانين. يعني يقول ايه؟ يقول له بس بص، شد حيلك يا حبيبي، خد الثانويه العامه واول يوم في الكليه مفتاح العربيه في ايدك، بس لو دخلت الكليه الفلانيه والكليه الفلانيه. وبعدين الواد يشد حيله ويجيب المجموع، فام تقول له هو انت بالليل بقى، هو انت بالليل انت فعلا هتجيب له عربيه؟ عربيه ايه؟ عربيه ايه؟ تصدقت ايه؟ ده ما فيش حاجه هتبوظه في الجامعه غير العربيه، وما فيش حاجه هتضيعه غير اصحاب العربيه. وبعدين عربيه، هو احنا لاقيين ناكل لما نجيب بنزين؟ طب قلت له كده ليه؟ قلت له كده ليه؟ لا بس اديله حافز انه يذاكر. وبعدين الولد ينجح، بقول لك، يجي له وبعدين يقول له يا بابا فين العربيه اللي وعدتني بيها؟ يقول له عارف يا حبيبي، جات لي رؤيه انك انت ماشي بالعربيه وقعت عليك بلكونه، اتشائمت يا ابني. عمري ما ايدي انا اللي تموتك يا ابني، اكون سبب في هلاكك يا ابني. من الاول من الاول احسب حساب النفقه. لكن ما تكونش ذو لسانين، ما ينفعش انك تكون ذو لسانين، ما ينفعش، ما ينفعش. ده يكمل الوعظه بتاعت المره اللي فاتت، ان ده نوع من انواع الخداع. هو في اب يعمل كده في اولاده، يعلقهم باحلامه وبعد كده يخلي بيهم؟ ده ما ينفعش، ده بره الامانه المسيحيه. يقول له بس انت تجدعن وهخطب لك اول ما تتخرج. قال انت صدقت يا ابني؟ انت لسه كنت اول امبارح بشورت، تتخطب ازاي يعني ولا اخطب لك ازاي؟ ليه من الاول ليكن كلامك واحد. لكن ما ينفعش تكون باللسانين، اللي تقوله الصبح غير اللي تقوله بالليل، واللي تقوله لده تقول عكسه لده. لا، ما ينفعش. طولت عليكم. يبقى احنا النهارده الايه بتاعتنا سلوك مسيحي خالص، بتقول ليكن كلامكم ايه؟ ليكن كلامك واحد، ليكن كلامك واحد. وحطينا فيها 4 نقط. النقطة الأولانية صاحب مبدأ، النقطة الثانية تعمل بما تعلم من مبادئ، النقطة الثالثة حافظ على الوعد والعهود، النقطة الرابعة ايه؟ لا تكن ذوي لسانين. ربنا يدينا نعمة، ونتقابل الأسبوع الجاي. لإلهنا كل مجد وكرامة الآن